السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم تحلية في ال moule الاسطوري. هاد التحلية بالبرتقال منعشه، ان شاء الله نديروها في شهر رمضان وثاني حتى في الصيف غادي تنفعكم، تجي بنينه بزاف. هنا للمقادير جبت زوج كيسان حليب، الحليب اي حليب تبغيه. وهنا عندي deux sachets تاع la crème pâtissière اللي راه دايرها شيف غانو. انا عجبتني شخصيا، خاطرتي الاولى اللي نستعملها، عجبتني بنينه ما فيهاش الريحة وبنه la vanille فيها بزاف. هنا جبت زوج كيسان تاع 200 مليلتر ودرت deux paquets، تلقي deux paquets درتهم يتقلوا فوق النار. وهنايا جبت ال bol تاعي وغادي نغطيهم ب sachet يكون en contact باش ما ديرناش هذيك القشرة، ونخلوها تبرد تدفى شوية، من بعد ندخلوها في فريجيدان حوالي نصف ساعة تتبرد لنا غاية. هنا بعد ما بردت لنا la crème pâtissière تاعنا غادي نضيفو عليها زوج علب ممزوج ولا اي ياغورت تفضلوه. انا هنا ما لقيتش الا البرتقال، جبت الليم بصح عطاني نكهة شابه. غادي نضيفو عليها هذوك زوج، ونضيفو عليها زوج معالق كبار من ال chantilly، poudre chantilly، ونخلطوها غاية حتى تطلع وتولينا كريمة بيضاء. صدقوني هاد la crème شابه بزاف، تنجموا تستعملوها تاني في les verrines، اللي يديروا المشاريع تاع les verrines. هاد la crème بنينه بزاف. نطلعوها غاية. هنا درت انا تشين كي قطعته des morceaux، بقاو لي هذوك الجوايح صرتهم داروا لي حوالي 3 معالق تاع البرتقال، زدتهم في هذيك la crème وطلعتهم غاية. هنا نجيبوا les boudoirs تاعنا في ال moule الاسطوري، غادي نحتاجو paquet ونص تاع les boudoirs، نغطسوهم في الحليب ونستفو كما راكم تشوفوا. وهنايا نديرو هذيك la crème تاعنا. انا ما خليت حتى حاجة بردت، انا قعدت نخدم تمتم غير la crème pâtissière اللي خدمتها قعدت اللي بردتها. غادي نديرو شوية تاع la crème. وهنايا انايا ما درتش، غادي ندير la crème وهذيك هاد الطبقة البرتقاليه انا ما درتهاش بال fruits، جبت المربى تاع البرتقال هو يجي شوية marron، درت له le goût تاع التشينه، شريتها ب la dose 12,000 la dose، درت فيها شوية عطاتني هاد la couleur شابه. ونديرو طبقه رقيقه فوق هذيك la crème، ونعاودو الطبقة الزوجة ثاني نعاودو نديرو les boudoirs نغطسوهم في الحليب. هاد التحلية ما تجيش حلوة بزاف، حتى la crème pâtissière ماش دايرها حلوة بزاف، يعني تجي معتدلة في الحلاوة. وانا المربى تاعي خففته بشوية ما تاني كسرت له الحلاوة، ودرت له عصارات من الليمون تاني كسرت له ديك الحلاوة، عطات الحموضة وعطات الحلاوة تاع البرتقال وبنت la vanille باينة فيها، جات شابه بزاف هاد التحلية. وهنايا نبلعوا نديروا la crème الفوقه، ونعاودو نديرو هذاك المربى اللي خففناه بالليمون والماء ودرت فيه شوية l'arôme. وهي التحلية واجدة معنا. شوفوا ستفت غير ديكور كيما تبغوا، انا درت شرائح من البرتقال وخليتها تبرد وقدمتها. تجي صدقوني تجي بنينه بزاف، ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. اللي سيها يرد لي عفوا يقول لي في les commentaires. ان شاء الله يكونوا عجبوكم وصفات، وان شاء الله تكونوا تستفادوا. مع السلامة، ونلتقي في وصفه قادمة ان شاء الله.